السلام عليكم. وعليكم السلام. فين عبد الله؟ بدنا نسافر على المانيا اخوي، هون ما مثل مجوع يا زلمه، معه واحد بيشتغل يومين بطل، بنروح على المانيا. في بنات؟ وين بالمانيا؟ ايه. والله طولي بالك، شيلنا من البنات ابو شريط. هي هون الخريطه، هي هون نطلع على كلس. في بنات؟ بدي طولي بالك، ركز معي، اذا انكمشنا بدي اروحك. نطلع من كلس تجينا مينا. في بنات المينا؟ ايه يا عبد الله، عبد الله ركز معي خيو، ما بدنا بنات ما بنات. بنطلع في المينا وبنمشي لنص البحر، لوين؟ نص البحر، اكيد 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 نص البحر في بنات. ايه استغفرك يا رب. عبد الله ركز معي، ما بدي ننكمش، اذا انكمشنا بحبسونا شهرين ثلاثه. ايه معلم، بتعمل ايه؟ بنوصل لنص البحر نحن قلنا مزبوط، بيطلع لنا الجندرمه الالمانيه. اكيد هنيك في بنات. استغفرك يا رب. عبد الله ركز معي خيو. طلع لنا الجندرمه التركيه، بقى نحن ايش بدنا نعمل لهم؟ نعمل لهم هاي على اساس انه نحن المان، ما رح نقول لهم انه نحن سوريين، عرفت علي خيو؟ بعدين بنوصل لحدود اليونان. اكيد حدود اليونان في بنات. خلاص خلاص خليك معي، لا عبد الله الله يخليك. معك انا معك. مشان بنات ما بنات هلا شيلنا من لا ركز، نروح المانيا، هون متنا من الجوع يا زلمه، برا ما في هون التراب. ايه معلم؟ نوصل حدود اليونان، من حدود اليونان بتجينا تاكسي. اكيد بالتاكسي في بنات اكيد. استغفرك يا رب. لك عبد الله حبيبي ركز معي، الله شلنا من البنات يا روحي. بنطلع من حدود اليونان بالتاكسي، بنوصل لحدود المانيا. اكيد على حدود المانيا في بنات. كل خلص شوي اسمعي. ايش بك يا زلمه؟ ومن حدود المانيا بنروح على المكان اللي بدنا اياه، بنوصل على المانيا. اكيد هنيك في بنات. خراي عليك اكتب على البنات.